السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة الفيزياء ببساطة ومرحبا بكم في فيديو جديد. دونك في هذه الفيديو نشوفوا لا دوزيام بارتي دو لا لوسون لو تيوريم دو بيثاغور. دونك بالنسبة لا بروميير بارتي كنا شفنا ديجا تيوريم دو بيثاغور. في هذه لا دوزيام بارتي غادي نحاولوا نتعرفوا على ريسيبروك دو تيوريم دو بيثاغور، يعني مبرهنات فيثاغورس العكسية، يعني هنا العكس غادي نحاولوا نشوفوا. نبداو بالبروبريتي. Si A, B, C un triangle tel que AB carré plus AC carré égale à BC carré, alors ABC est un triangle rectangle en A. بمعنى في لو تيورم ريسيبروك دو بيثاغور اشنو كيقول لنا؟ الا كان عندنا واحد المثلث A B C وتحقق لنا هاد الكونديسيون، يعني BC كاري كتساوي AB كاري بلس AC كاري، في هاد الحالة هادي كنقولوا بأن هداك لو تريونغل ABC est un triangle rectangle قائم الزاوية en A. هذيك لو بوين اللي كتعاود هنا جوج ديال المرات A تما فين كيكون قائم الزاوية. إلا كانت هنا سي معاودة جوج مرات فغادي يكون قائم الزاوية في سي. دونك باغ اكزومبل في هاد لو كا هذا لو تريونغل عندنا هو هذا A B C. Donc A B C est un triangle rectangle en A. دونك بالنسبة لهاد الفرق بين المبرهنة فيثاغورس المباشرة والعكسية، أنه في لو تيوريم دو بيثاغور ديريكت المباشرة كيكون عندنا هاد المثلث قائم الزاوية، وانطلاقا منه كنمشيو كنبينو هاد المتساوية هادي. في الحالة ديال المبرهنة فيثاغورس العكسية لا، كيكون عندنا هاد الكونديسيون، هاد الشرط كيكون محقق لينا AB كاري بلس AC كاري على BC كاري، وكنمشيو كنبينو انه هذاك المثلث قائم الزاويه. دونك هذا هو الفرق بيناتهم، وغادي نشوفوا بيان سور دي زيكزامبل باش نوضحوا الفرق بيناتهم. دونك غنشوف واحد غومارك. لو تيوريم réciproque de Pythagore sert à démontrer que deux droites sont perpendiculaires. فهاد لو كا هذا الا بغينا الدور ديال هاد لو تيوريم ريسيبروك دو بيثاغور انه كتبين لنا هاد المثلث قائم الزاويه في A. بعباره اخرى راه كنقولوا بان AC perpendiculaire à AB، يعني هنا هاد لي دو دغوات AC و AB سون بيربونديكولار، يعني متعامدين هنا وكاينه قائم كتشكل لنا واحد الزاويه قائمه. دونك هذا هو الدور ديال ريسيبروك دو تيوريم دو بيثاغور. دونك بالنسبه لهاد التيوريم هادي غادي نحاولوا نشوفوا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش نفهموا مزيان. سوا A B C un triangle tel que. Donc عطاونا واحد لو triangle tel que AB égale à racine 7 centimes, AC 2 centimes, BC racine 3 centimes. Montrez que le triangle ABC est rectangle et précisez en quel sommet. يعني نطلبوا مننا اننا نبينوا هاد لو triangle est un triangle rectangle، يعني مثلث قائم الزاويه، وطلبوا مننا نحددوا واش من زاويه، واش B ولا C ولا A. دونك هنا الا بغينا نجاوبوا بيان سور على هاد الكيستيون هذا شنو خصنا نديرو؟ خاصنا نبينوا بان خاص تحقق لنا واحد المتساويه، مثلا A B وكاري كتساوي AC كاري بلس BC كاري. خاصنا نبينوها، ولا نبينوا AC كاري كتساوي AB بلس BC كاري. كيفاش كنديروا نبينوها؟ كنمشيو نحسبوا لو كاري ديال AB ولو كاري ديال AC وديال BC. هذه هي الطريقه اللي كنديروا. دونك هنا نكتبوا اون دو بوين AB كاري، غنمشيو نحسبوها هي الاولى. AB كاري شحال غتعطينا؟ غاسين 7 او كاري هي 7 ايكال 7. دونك غادي نمشيو نحسبوا AC كاري. AC carré égale à 2 puissance 2, donc égale à 4. BC carré égale à racine 3 au carré égale à 3. donc هنا كنمشي نشوفوا شنو كنلاحظوا هنا، ان الا شدينا 3 زائد 4 كنلاحظوا بانها كتساوي 7. donc on remarque que 4 plus 3 هنا 7 égale à 4 plus 3. 7 égale à 4 plus 3. هادشي كيعني ان 7 عندنا منين جات من AB كاري، يعني ان AB كاري égale 4. شنو منين جات هاد 4؟ هي AC كاري égale à AC كاري plus 3. بالنسبه ل 3 منين جات من BC كاري، دونك plus BC au كاري. دونك هنا شنو بينا ان AB كاري كتساوي AC كاري plus BC كاري. ولا جينا نشوفوا هنايا شنو هي لو بوين اللي كتعاود هنا جوج المرات هي السي. دونك هادشي كيعني بان لو تريونغل ا بي سي ريكتونغل ا سي. دونك هاد السي معاوده جوج ديال المرات. دونك هنا شنو كنديرو؟ بغينا نجاوبو كنكتبو دابخي. علاش اعتمدنا باش بينا انه
قائم الزاوية على لا réciproque du théorème de Pythagore، يعني مبرهنات فيثاغورس العكسية. donc d'après la réciproque du théorème de Pythagore le triangle ABC est rectangle en C. يعني حسب مبرهنة فيثاغورس العكسية فإن هذا المثلث قائم الزاوية في النقطة C، يعني هنا هذه هي الزاوية القائمة في هذا الاكزرسيس. دونك بالنسبة لهذا لو تيوريم كما ذكرت أنها كتبين لنا بأن هذا المثلث إما قائم الزاوية، كيقول لكم في السؤال مونطري كو لو تريونغل اي ريكتونغل اون ا او بيان اون سي اكسيتيرا، ولا يقدر يقول لكم بينوا لي بأن هاد لي دو دغوات سون بيربونديكولار. إلا قالوا بيربونديكولار كنحاولوا نتحققوا من هاد الكونديسيون، كنشدوا هادي نديروا لها ا بي كاري، هادي ا سي كاري، وهادي بي سي كاري، وكنحسبوهم كنشوفوا شي متساويه بيناتهم، على الاقل كتربط بيناتهم، وكنلقاوها وصافي كنكتبوها الجمله هذه. دونك هكا كنكونوا سالينا الدرس ديال تيوريم دو بيثاغور. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. الا عجبتكم الطريقه ديال الشرح فما كرهتش تقولوا لي في التعليقات الا بغيتوا باش نخدموا دي زيكزارسيس اخرين. اذا الى هنا نصل الى نهايه هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله.